السلام البنات، كي دايرين؟ ان شاء الله تكونوا في الف خير. مرحبا بكم عندي. اليوم انا نجيب لكم واحد الفيديو ديال تجارب ديال الوحم باش تعرفي واش عندك وليد ولا بنيته. اول باش نبداو الفيديو بغيتك تابونا معايا الا كنتي جديد. تابونا فين كاين سوسكريبيتي ولا ابوني في الاحمر، و تبعني في انستغرام ديالي ديال اميره ستار تي في، ولكن دابا شيماء ستار انتوسيس. هذا قناه جديده، اذا باش نبقى نهضر معكم هنايا غير بالعربيه، ماشي نبقى نخلط في الاخرى. القناه ديالي اللي كانت عندي كنت كنهضر بالسوريوليه والعربيه، دابا في هذا نبقى نهضر معكم غير بالعربيه ان شاء الله، ونبقى نطلع لكم الفيديوهات بالعربيه بلا ما نخلط الايديومات، حيت كان عندي هاد داك المشكل اللي كنهضر بالسبنيوليه شي ما كيفهمش، ودابا بدا هذا كيصدعني ما فهمتش. اللي بغيت نقول لكم دابا انا حامله، ولكن باقي في التالي ديال هذا الشهر هذا غيكون عندي موعد باش نمشي نشوف شنو عندي، واش عندي بنيته ولا وليد، وغادي ندير لكم حفله ونبارطاجيكم معاهم. اذا تابوناو باش يجيكم الفيديو. المهم غادي نبدا نقول لكم الواحد هي اللي كيقولوا واحد، وغادي نبقى نقول زعما اللي انا حسيت ندير يا اما ولد ولا بنت، زعما نبقى ندير واحد جوج ثلاثه اربعه. طيب فهمتوا؟ كيقولوا زعما الا كانت يجيوك على على حاجه حلوه راها بنيته، ولكن الا كانت كتجيك حاجه مالحه راه ولد. انا الصراحه الله كان كيجيني ما العرس، كان كيجيني ناكل كلشي، ولكن في الاول كان كيعجبني بزاف ناكل بحال الحامض، يعجبني ناكل شي حاجه حموضيه، الحار، ولكن منعوا عليا الحار. اذا نقول انا ولد، انا نعطي لواحد الولد. بالي مشو الثانيه قالوا الا بنت البنت كتحيد لك الجمال ديالك، ولكن الولد لا. اذا انا صراحه الله ما جاونيش اصلا. انا عندي الوجه ديالي قراصه، كيجيني الحبوب حب الشباب وداكشي، ولكن صراحه الله فهاد الوحم ديالي ما جاني لا حبوب لا حتى شي حاجه. اذا غير شي مرات واحد الحاجه ولا هادي، ولكن وديما كيقول لي نورتي نورتي تبارك الله عليا. اذا انا نعطي على الولد، غادي نديها الولد. دابا غادي نوريكم واحد ايماخين هنايا باش تشوفوا زعما شنو علاش كنهضر. هنا دابا عندي في بيسي كنشوف زعما بحال هذا اللي كنهضر انا. انا جيت في فبراير وعندي 20 عام، اذا جا عطاني ولد، اذا عندي ولد، اذا نعطي البونطو الولد. هادشي ما خصكمش تثيقوا به 100%، غير كيقولوا فهمتي. كاينين عاوتاني بزاف ما نعرفش. المهم عاوتاني كيعطيو الرابعه هي الا جاتك ماليستار، زعما حسيتي عياط دولور، كيضرك راسك، طال. الا كانت بنت كيضرك راسك كتحسي بالعياط، طال. الا كان ولد ما كتحسيش. انا صراحه نهار هادي ما نقولش انا اكزاكتامنت 100%، حيتاش بعض المرات كيضرني راسي، بعض المرات لا. اذا غادي نعطي البنت بركي كحدو اصلا ناز لي انا الوحم ديالي كنت غير ناس. هادي فوقاش كتجي تنعسي، فين كتنعسي في اليمين ولا اليسار؟ انا صراحه لا كنت ديما كنعس على اليمين، ولكن في هاد الفتره اللي كان حامله كيعجبني نعس في اليسار. اذا غادي نعطي الولد، حيت الا كان اليسار راه ولد، الا كان اليمين راه بنت. وحده اخرى، كيفاش كرشك كتكون زعما الا كانت غليظه و هكا مدوره راها بنت، ولكن الا كانت خارجه راها نتوما اختاروها تعطيو البونطو يا اما الولد ويا اما البنت. حيتاش انا بصراحه الكرش باقا ما كاين شي وحدين قالوا لي صافي عندك وليد راه الفورمه عندك بحال الولد. الزواج وكديري واحد بحال هكا سلسله كديريها في كرشك، الا مشى تين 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 هكا درت هكا راها ولد، الا دارت راها بنت.
تشدي ديال الصباح ديالك البيبي ديالك مع البيكربوناتو في نفس الكاس، المهم كاس هنا وكاس هنا، نفس العبار اللي خصو يكون، وكتخلطيه في بيكربوناتو اللي دار مشى دار بربوخاس بزاف، دار بزاف د البويقات بزاف راه ولد. ولكن لما دار والو، دار غير شويه وحبس، راها بنت. انا صراحه الله هذا الفيديو ما غاديش نوريه لكم حيت ما كيعجبنيش نوري داكشي. اذا نقول لكم انا عطاتني بنيته، درتها في صح وعطاتني بنيته، درت غير شويه وتحبست. اذا نعطيو للبنت. هذه البنات هي الحلم. الا حلمتي ببنت راه عندك ولد، والا حلمتي ببنت ولد راه عندك بنت. اذا غير لو كونتراريو كتحلمي، اذا شنو الواقع اللي عندك؟ انا شي 3 المرات حلمت ببنيته، اذا عندي ولد، نعطي ولد. هذه عاوتاني الطابله مايا بحال اللي الكالنداريو تشينو، طابله مايا. نخليكم الرابط لتحت باش تشوفوا حتى نتوما. نخليكم هنا لا فوطو، انا عندي بيسي هنا كنشوف. هنا انا فبراير و عندي 20 عام. اذا عاطيني هنايا بنت، في الاخرى عطاني ولد، وهذه عطاتني بنت. ها نتوما وانا نخليكم هنايا لا فوطو تشوفوا هنا لا فوطو. عندي بنيته، نعطي البونطو للبنيته. المهم البنات، هذه راه صافي قريبه ننهي الفيديو. هذه هي الاخيره التجربه، وصراحه الله ما سخيتش فيكم والله. الا بغيت نبقى معكم في هذا الشيء عجبني بزاف، درتو بحال اللعبه عجبني. عندكم تثيقوا، ما تثيقوش، ماشي 100%، غير تجارب وصافي. كيوقعوا كيما يوقعوش. انا صراحه دابا باقا ما عارفه شنو عندي، حتى ان شاء الله غادي ندير واحد الحفيله وبوفيت وديكشي، غادي نشارك معكم الا بغيتو. غادي نطلع هنايا شنو من بعد نوريكم شنو عندي. غادي نطلع الفيديو. شنو اخر تجربه هي اللي كيقولوا كتحسي بدقات القلب يا اما في اليمنيه ولا اليسريه. انا صراحه الله حسيت في اليمنيه. اذا عندي بنت، غنخلي بنت نقطه جديده في البنت. المهم البنات، سالينا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. هادشي غير بحال لعبه، بحال تجارب هكاك، ما تثيقوش 100%. وصافي هذا هو الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش ديروا لي لايك، ابوناو، ونشوفوا فيديو جاي ان شاء الله. بيسو كبيره، باي باي.